بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. يخبر سبحانه وتعالى عن يوم القيامة وأنه يأتي الناس بغتة. قال: هل ينظرون، يعني ينتظر هؤلاء المكذبون. وكان السياق قبل هذا في الذين كفروا بعيسى بن مريم عليه السلام، وأن الله تبارك وتعالى قد ضربه مثلا وجعله مثلا لبني إسرائيل ليحتذى، وأن الكفار جادلوا فيه النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه وقالوا: نحن نعبد الملائكة وديننا أفضل من دين النصارى، لأن النصارى يعبدون بشرا ونحن نعبد الملائكة. فقال جل وعلا: ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون. ثم قال جل وعلا: إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل فهو عبد وليس هو ابن الله كما زعم فيه من زعم. ثم قال جل وعلا: ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون وإنه أي عيسى عليه السلام لعلم للساعة، أو في القراءة الثانية لعلم الساعة للساعة فلا تمترن بها لا تشكن في الساعة واتبعوني هذا صراط مستقيم. هذه دعوة يعني عيسى إلى قومه: ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين. ثم قال جل وعلا: ولما جاء عيسى بالبينات، وهي الدلائل الواضحات على صدقه من إحياء الموتى وإبراء الأكمه والأبرص، ومن صناعته من الطين كهيئة الطير فينفخ فيها فتكون طيرا بإذن الله، أيده الله تبارك وتعالى بهذه المعجزات الباهرة. قال: قد جئتكم بالحكمة، قال لقومي لبني إسرائيل: ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون إن الله هو ربي وربكم. فهو عبد الله تبارك وتعالى، والله تبارك وتعالى ربه، وهو رب يعني من أرسل إليهم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. قال جل وعلا: فاختلف الأحزاب من بينهم، جماعات بني إسرائيل والذين آمنوا منهم بعيسى عليه السلام اختلفوا فيما بينهم في حقيقة المسيح عليه السلام وفي الطريق إلى الله تبارك وتعالى. قال جل وعلا: فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم. توعد من الله عز وجل لهم بهذا اليوم الأليم يوم القيامة. ثم قال جل وعلا: هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. ماذا ينتظر المكذبين والمختلفين في حقيقة الدين؟ هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. قد أخبر سبحانه وتعالى أن الساعة قد جعل الله تبارك وتعالى علمها إليه ولم يطلع أحدا من خلقه كلهم عليها، وأنها لا تأتي الناس إلا بغتة. قال: لا تأتيكم إلا بغتة.
وهم لا يشعرون أي بمجيئها وبقرب مجيئها فيستعدون لذلك، بل تأتيهم كما قال جل وعلا: بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. ثم وصف الله تبارك وتعالى أحوال الناس فقال: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. الأخلاء الأحباب الذين كانوا يحبوا بعضهم بعضا في هذه الدنيا، لكن على الكفر وعلى مفارقة الدين يتعادون هناك، ولو كانت هذه الخلة هي بين الأتباع والمتبوعين، بين من عبدوا من دون الله تبارك وتعالى ومن عبدوهم، خلاص تتقطع الأسباب بينهم ويلعن بعضهم بعضا ويكفر بعضهم بعضا في الموقف في يوم القيامة، ثم وهم في النار جميعا عياذا بالله. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين، فإن الله تبارك وتعالى يعني يبقي أخوتهم ومودتهم محبتهم باقية إلى يوم القيامة. وأما في جنة الله تبارك وتعالى فإن الله لا يجعل في قلب مؤمن غلا قط لمؤمن، بل إخوان على سرر متقابلين. يبقى أهل الجنة في غاية الأخوة والمحبة بعضهم لبعض، كما قال تبارك وتعالى: ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين، حتى ما بقي من بعض الإحن والغل الذي كان بين بعضهم في الدنيا بين بعض المؤمنين، كأن قاتل بعضهم بعضا أو سب بعضهم بعضا أو شتم. هل الخصومات التي كانت بينهم في الدنيا فإن الله تبارك وتعالى يزيلها نهائيا، ويبقوا أحباب في جنة الله تبارك وتعالى، بعكس الكفار الذين يلعن بعضهم بعضا ويسب بعضهم بعضا في النار. إن ذلك لحق تخاصم أهل النار. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. ثم نادى الله تبارك وتعالى عباده المؤمنين، يناديهم ويبين لهم ما هم فيه يعني من النعيم والرفاهية والحبرة والسرور، فيقول جل وعلا: يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. هذا خلاص، هذا يوم الراحة التامة، لا خوف عليكم اليوم فيما تستقبلون من الزمان، فإنه لا خروج من الجنة ولا موت ولا سآمة ولا غم ولا هم ولا كرب، خلاص انتهى. ثم فيما خلفتموه من ورائكم خلاص، فإن الله تبارك وتعالى قد أمنهم على كل ما تركوه خلف ظهورهم. لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون على ما مضى. من هم؟ الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. هذه البشرى إنما ينالها الذين آمنوا بآيات الله. قال: الذين آمنوا بآياتنا، آيات الله تبارك وتعالى يعني دلائل عظمته وقدرته سبحانه وتعالى وإخباره، سواء هذه الآيات المتلوة وهي نازلة منه، كل يعني جملة من القرآن إنما هي آية دليل على أنها من الله تبارك وتعالى، وذلك أن الله أنزل هذا الكتاب معجز لا يستطيع أحد من العرب أن يصوغ مثله. وكذلك آيات الله تبارك وتعالى يعني في الخلق، ثم آياته كذلك في التصريف، فإن التصريف يعني هذا يعني الكون من كله بآيات الله تبارك وتعالى. انظر كيف أنجى الله تبارك وتعالى عباده المؤمنين، كيف أهلك الكافرين، كل هذا من آياته جل وعلا، آيات الله تبارك وتعالى في التصريف. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين منقادين. الإسلام هنا بمعنى الإذعان والانقياد، وهذه الآية جمعت طرفي يعني الدين، إيمان القلب وعمل الجوارح، ولا نجاة إلا بهذا، إلا بإيمان القلب وعمل الجوارح. الذين آمنوا بآياتنا صدقوا بها وعملوا بمقتضى هذا التصديق في قلوبهم وكذلك وجوارحهم، وكانوا مسلمين لله منقادين مذعنين لله سبحانه وتعالى، أي مطيعين لأمره مستسلمين له سبحانه وتعالى. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. ادخلوا الجنة، هذا أمر من الله تبارك وتعالى، أمر تكريم منه سبحانه وتعالى بإعلانه جل وعلا لعباده المؤمنين: ادخلوا الجنة. الجنة بستان الرب العظيم سبحانه وتعالى. الجنة سميت جنة لأن الجنة هي البستان الذي تشابكت يعني أغصانه، حتى إنه من دخلها فإنه يستر، جنن بمعنى ستر.
ادخلوا الجنة، هذا البستان العظيم بستان الرب سبحانه وتعالى الذي عرضه عرض السماوات والأرض. أنتم وأزواجكم تحبرون. أنتم ذكر هنا الضمير يعني الظاهر ليؤكد الضمير كذلك يعني المستتر. ادخلوا أنتم وأزواجكم تحبرون، وذلك أن يعني الرجل هو الأساس والمرأة تابعة له، أزواجكم تابع لهم، فكل رجل مات على الإيمان فإن زوجاته يدخلن معه الجنة كذلك. هذا رحمة من الله تبارك وتعالى وعناية من عباده المؤمنين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون بكل أنواع الحبور اللي هو السرور، تسرون وتكرمون. فالحبور هو السرور، يعني أنكم تسرون بكل ما يدخل السرور من البساتين الممتدة والأنهار الجارية والمناظر البديعة والروائح الزكية. فالجنة كلها يشم ريحها على بعد مسيرة كذا وكذا، قالوا 40 عام، مسيرة 40 سنة تشم ريح الجنة. ادخلهم الجنة عرفها لهم، فكلها عرف وكلها طيب. الطيب ينبع من كل جنباتها، من أرضها فأرضها مسك أذفر، وطعامها وشرابها كما قال جل وعلا في شراب أهل الجنة ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. فالشراب يفوح طيبا، نساؤها يفحن طيبا كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ولو أن امرأة من أهل الجنة نظرت إلى أهل الأرض لأضاءت ما بين السماء والأرض ولملأته طيبا. تملأ ما بين السماء والأرض طيبا من عرفها ونشرها يعني ورائحتها الطيبة. فالجنة كلها طيبة. تحبرون بكل أنواع الحبور، هذا كل أنواع الحبور والسرور. فهذا يعني إكرام وإباحة من الله تبارك وتعالى لهم في الجنة على هذا النحو: ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. ومن الحبور والسر كذلك أنه لا تكليف فيها، لا تكليف فيها بمعالجة أي شيء. لا يعالج أهل الجنة شيئا قط، يعالجون طعامهم أو شرابهم أو لباسهم أو ما لا يعالجون شيئا من يعني هذه الأعمال كما يعالجونه في الدنيا. فإن الدنيا لا عيش فيها إلا بأن يعالج الإنسان يعني كل أموره. لا بد أن يعالج مسكنه فيبني مسكنه ويتعب في بنائه ويصنع أثاثه ويشتري هذا ويكسب ويكد ويعمل، ولا يطعم إلا بعد جهد، ولا بد بسعي، كلها أمورها السعي. أما الجنة فلا سعي فيها، لا سعي في الجنة لبلوغ شيء قط، بل كل ما يشتهونه ويطلبونه ويدعونه يأتيهم في التو واللحظة، يأتيهم في التو واللحظة دون أي معالجة. لو أراد أن يطعم ينظر إلى الطير تسير في جو السماء فيطعم منها فتخر بين يديه ليأكل منها ما يشتهي. ثمر الجنة دان وذللت قطوفها تذليلا، مذللة بالخاطرة، بمجرد ما تخطر في باله يميل الغصن عليه ليأكل منه ما يشتهي، ثم يرتد الغصن بعد ذلك بثماره إلى مكانه، ولا تقطف ثمرة إلا تكون مكانها أن يكون مكانها ثمرة ثانية. فهي الجنة دار السرور بكل معاني السرور، ولا حزن فيها ولا غم ولا هم ولا مفارقة. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون، يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. يطاف عليهم، وبالبناء ما يسمى فاعله، وأخبر الله تبارك وتعالى أن الذي يطوف عليهم ولدان مخلدون، كما قال جل وعلا: يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين. أباريق مترعة بالخمر،
وأكواب ليملؤوها، وكأس من معين، كأس خمر من معين من أصل الخمر. الخمر خمر الجنة التي لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون، لا تغتال العقل وتذهب ولا أهل الجنة ينزفونها، بمعنى أنهم إذا أكثروا من الشراب يخرجون ما في بطونهم، وكذلك لا تنزف ولا تنتهي ولا هم عنها ينزفون. فيطاف عليهم بصحاف، صحاف جمع صحفة، والصحفة هي يعني الصينية أو التي يقدم فيها الشراب والطعام من ذهب، لكن هذه من ذهب، وذهب الجنة غير ذهب الدنيا كذلك. وأكواب، وأخبر الله تبارك وتعالى بأن هذه الأكواب من الذهب ومن الفضة، وهذه الفضة فضة شفافة، كما قال تبارك وتعالى قوارير من فضة قدروها تقديرا. وفيها في هذه الجنة ما تشتهيه الأنفس، كل ما تشتهيه النفس من طعام، من شراب، من متعة، من حبور، من سرور، من تخيل، مما يدعي أن متعة على هذا الصورة تكون، ولكم فيها ما تدعون، ما تشتهي الأنفس وتلذ الأعين، العين تلتذ بكل منظر بديع جميل في الجنة. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا، فتلذ الأعين بكل ما في الجنة من أشجارها وثمارها وأنهارها وهضابها ووديانها، فكلها لذة للبصر. وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين، ثم وأنتم فيها خالدون. وأنتم خطاب الله تبارك وتعالى لعباده المؤمنين المكرمين منه سبحانه وتعالى، فيها في هذه الجنة خالدون، وقال فيها، وليس أنتم خالدون ممكن في مكان آخر، بل فيها في هذه الجنة التي هي بهذه المواصفات خالدون باقون. وقد أخبر سبحانه وتعالى بأن هذا البقاء أو هذا الخلود اللي هو المكث الطويل خلود لا انقطاع له، لا يأتي وقت ينتهي فيه، ليس لها وقت، ولا بعد ملايين الملايين من السنين تنتهي فيه، بل عطاء دائم من الله تبارك وتعالى أبدا. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. قال جل وعلا وتلك الجنة، تلك بالإشارة إلى البعيد تنويها بأمر الجنة وتعظيما لها، الجنة التي أورثتموها الوراثة أكمل أنواع نقل الملك. وقوع الإنسان يقع في ملكه المال بصور متعددة، بالهبة، بالعطية، بالصدقة، بالبيع، بالميراث. في الدنيا أكمل شيء الميراث، وذلك أن الميراث يقع في ملك يعني الشخص حتى بغير رضاه، بدون أن يقول يعني أعطيتك وقبلت. فالهبة والهدية والبيع لا بد فيها من إيجاب وقبول، يعني لا بد فيها من بعتك ويكون قبلت، إيجاب وقبول بأي صور من صور الإيجاب والقبول، وكذلك الهدية وكذلك الهبة. لكن الميراث لا، الميراث يقع في ملك الشخص بدون أن يكون قبل. فإذا مات الميت فإن تركته تنتقل إلى ورثته سواء شاءوا أم أبوا، قالوا قبلنا الميراث أو لم يقبلوه، هو قد وقع في ملكهم، وقع في ملكهم خلاص، وقوع ثابت مستقر، ولو بدون رضاهم فقد وقع يعني الميراث في ملكهم. الله تبارك وتعالى جعل تملك أهل الإيمان للجنة تملك وراثة، كأنهم ورثوها، أمر خلاص أصبح ملكا لازما. ليس معنى ورثوها أنهم أخذوها عن غيرهم، يعني أنه كان يسكنها غيرهم وأن الله تبارك وتعالى أزال يعني هؤلاء الغير ثم أعطى الجنة لأهل الإيمان، لا.
وإنما أعطاهم الله تبارك وتعالى، ملكهم الله تبارك وتعالى ملك وراثة، وقعت في ملكهم واستقرت استقرار، يعني استقرار شبه باستقرار يعني المال عندما يرثه من يرثه. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. قال بعض أهل العلم كذلك في أورثتموها، وذلك أن ما من أحد إلا والله تبارك وتعالى يجعل له يعني مكان في الجنة ومكان في النار. فالكافر إذا ذهب إلى النار عياذا بالله فإن مكانه في الجنة يعطاه المؤمن، يورثه المؤمن فيأخذ مكانه الذي كان لو آمن هذا الكافر لأخذه، فينتقل ملكه إلى يعني أهل الإيمان. وهذا حق، ولكن الله تبارك وتعالى الصحيح أن الله تبارك وتعالى يعطي أهل الجنة الجنة ملكا ثابتا مستقرا. أورثتموها قال جل وعلا بما كنتم تعملون، يعني بسبب عملكم فإن الله تبارك وتعالى ورثكم الجنة، وبسبب ليست بثمن، يعني ليس العمل ثمنا للجنة، فإن الجنة لا ثمن لها، لا يمكن أن تكون يعني بثمن عمل مهما عمل الإنسان، فإن عمله لا يمكن أن يكون ثمن للجنة. الجنة أكبر وأغلى وأعظم من هذا. انظر أي مثلا من قال قل هو الله أحد 10 مرات، هذه تأخذ دقائق كثيرة، فعمل قليل جدا لا يتكلف إلا نطق اللسان مع إيمان القلب، ومع ذلك الله تبارك وتعالى يبني له بيت في الجنة. بيت في الجنة، الجنة موضع الصوت فيها اللي هو أقل من القدم، يعني عدة سنتيمترات صغيرة. لموضع صوت أحدكم في الجنة يقول النبي خير من الدنيا وما فيها. فلو وزنت الدنيا هذه كلها بما فيها بقطعة صغيرة في الجنة، فهي هذا الشيء للجنة يكون أكمل منها. كل الدنيا بكنوزها وبساتينها وأرضها ونعيمها ونسائها، كل ما فيها. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا. فالدنيا بكل متاعها لا تساوي نصيف على رأس امرأة في الجنة. يقول النبي ولا نصيفها على رأسها خير من الدنيا وما فيها. فإذا لا يمكن يتصور الإنسان لو أن إنسان قيل له إذا اشتغلت وعملت لمدة 3 دقائق تأخذ هذه الدنيا وما فيها، لكن هذا لا يعني أجر أعظم كثيرا من هذا العمل. فكيف إذا هو يأخذ على العمل القليل الذي يمكن أن يؤديه في دقائق معدودة يأخذ أجر أكبر من الدنيا وما فيها. يقول النبي صلوات الله وسلامه عليه ركعة الفجر خير من الدنيا وما فيها، ثوابها. فركعة الفجر، ويقول النبي صلى الله عليه وسلم لأن أقول في يوم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير 100 مرة، أقول هذه 100 مرة، وهذه قد تستغرق نحو 10 دقائق، خير عندي مما طلعت عليه الشمس، يعني أحب إلي لأنها كسب مما طلعت عليه الشمس. كل هذه الدنيا كلها لا تساوي في الثمن الأجر الذي يناله من يقول لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير 10 مرات. وهذا قس على هذا كل عمل الآخرة. كل عمل الآخرة المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أمل. الباقيات الصالحات سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله نخلة في الجنة، نخلة في الجنة أعظم من كل الأرض وما فيها من نخيل ومن أعناب. فهذا الذي يقول سبحان الله فتأخذ منه لحظات معدودة يعطيه الله تبارك وتعالى هذا الأجر. ثم هذا الأجر الأخروي الأجر في الجنة أجر ماكثين فيه أبدا. هذا هو في هذا يعني إذا أخذ قصرا في الجنة فإنه يحيا فيه حياة لا تنقطع
قصر لا هموم فيه ولا غموم، وحياة لا تنقطع. فكيف يكون الجنة ثمن للعمل؟ عمل الإنسان كله، لو يحسب الإنسان عمله كله في الطاعة من صلاته وصيامه وزكاته وحجه، فإنه لا يمكن أن يعدل يعني أجره نعمة من النعم التي أنعمها الله تبارك وتعالى عليه في الدنيا. فنعمة واحدة في الدنيا لا شك أنها في الثمن هي أعظم من كل عمل الإنسان، فكيف والله تبارك وتعالى يعطيه هذا الثواب العظيم في الآخرة؟ إذن إنما الأعمال سبب، الأعمال إنما هي سبب جعل الله تبارك وتعالى الأعمال سبب لدخول الجنة، وليس ثمن يساوي أن هذا عمل قام بهذا العمل فثمن له يعني الجنة كثمن. لا، الجنة أكبر ثمن، ما هي ثمن، وإنما هي كرامة من الله تبارك وتعالى وفضل وإنعام من الله. وكانت هذا الفضل عظيم على هذا النحو لأن الله عظيم، فالعظيم يعطي يعني الجائزة والفوز العظيم من عنده سبحانه وتعالى. قام عباده بهذه الأعمال الصغيرة القليلة، لكنه أعطاهم هذا الثواب العظيم فضلا منه سبحانه وتعالى وإحسانه. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون، بسبب عملكم هذا وصلتم هذه الجنة. لكم فيها فاكهة كثيرة، لكم في الجنة فاكهة ما يتفكى به، هي ثمار. هذه الثمار ثمار الأشجار مختلفة الأنواع كثيرة، منها تأكلون بعضها، وذلك أنهم لا يمكن أن يأكلوها. ثمار الجنة لا تنفد، كل ثمرة تقطف منها وتؤكل تعود يعني ثمرة مكانها في التو واللحظة، فلا ديت. وثمار الجنة دائمة لا مقطوعة ولا ممنوعة، كما قال الله جل وعلا: وفاكهة كثيرة لا مقطوعة تقطع تنتهي الثمرة، تؤكل الثمرة، ثم ينتظر إلى الفصل الذي تثمر فيه، كما هو الحال في الدنيا، تثمر بعد الأشجار شتاء أو تثمر صيفا، ثم تقطف هذه الثمرة وتذهب، وينتظر بعد ذلك حتى يأتي حول آخر حتى تثمر. ليست الجنة هكذا، وإنما أكلها دائم وظلها. أكلها ثمار الجنة دائمة ما تنقطع، وظلها كذلك دائم، ليس ظل وفيء تنسخه الشمس، تأتي الشمس فتميل الظل هنا، ثم إذا جاءت ارتفع يعني الظل وجاءت الشمس، لا، بل ظلها ظل دائم لا يرون فيها شمس ولا زمهرير. فليست فيها شمس وليست فيها الزمهرير وهو الريح الباردة، وإنما هي يعني هواؤها عليل، نسيم عليل، ظل دائم لا ينتهي ولا يتحول. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون، بعضا منها تأكلون، وما يأكله أهل الجنة ما يفني شيء ولا ينقص شيء من الجنة. ولذلك يقول أهل الجنة: هذا رزقنا ما له من نفاد، ليس له يعني حد ينتهي فيه وينفد. هذه الصفحة المشرقة الوضاءة صفحة إكرام الله تبارك وتعالى لعباده المؤمنين. ثم عاقب الله تبارك وتعالى بالصفحة السوداء للمجرمين. ماذا ينتظر الآخرون من العذاب والنكال؟ فقال جل وعلا: إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. ونادوا: يا مالك ليقضي علينا ربك قال إنكم ماكثون لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. وهذا إن شاء الله نأتي إليه في الحلقة الآتية. أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب
أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.